سلام الله عليكم حبيباتي الغاليات. اليوم جيتكم بوصفة اللي هي صلصة جزائرية بزاف بنينة، تستعمليها في ساندويتش تاكوس روعة. بسم الله على بركة الله. نبداو نجيبو المايونيز تاعنا اللي كنا درناها في الدار ولا شريناها ولا هذيك حاجة ترجع للرغبة كيما كونوا. انايا المايونيز تاعي كنت خدمتها في الدار، دوك نخلي لكم وصفة تاع المايونيز في صندوق الوصف باذن الله. نزيدو عليها ملعقة طماطم مصبرة، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، ونص ملعقة صغيرة كمون، مع كمية كبيرة تاع البصل يكون مقطع رقيق بهذا الشكل. ما نخلطو كامل المقادير تاعنا مع بعض وتتحصلي على صلصة روعة بزاف بنينة، نستعملوها في وصفاتنا، في تاكوس، في les sandwichs، روعة. بلا ما تنساو حبيباتي انكم تخليوا لي like واشتراك و partage اذا عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله وصفة جديدة.